عسلامة ومرحبا في فيديو جديد. اليوم باش نحاولوا نصلحوا l'exercice numéro 22 في الفورماسيون from beginner to advanced. دونك إذا كان عندكم أي question ولا أي énoncé بتاع exercice تحبوا تصلحوه en فيديو، دونك تبعثوه لنا، تبعثوه لي en privé ولا على تونيزيا سوليدوركس يوزر جروب. l'énoncé نتاع l'exercice كيف تلقاوها في تونيزيا سوليدوركس يوزر جروب. دونك إجا ونبداو. دونك باش نختار لو بلان دو فاس نتاعي من الأول. دونك كيما العادة باش نرسم ligne de construction. دونك باش نرسم دو lignes de construction. كان تلاحظوا لهنا هذايا فما symbole de verticularité ولا perpendicularité، وهذايا السيمبول باش rendre horizontal باش تولي horizontal، سينو باش تكون معوجة الخدمة نتاعنا. جوست قبل ما نرسم الليني نتاعي باش نختار كالعادة دايناميك ميرور، ونجي لهنا نرسم الليني هذايا الأولى باش نعملو ليماج تاعها في الجهة الأخرى. واضح؟ والليني الثانية باش نعملو ليماج نتاعها ويولي الكونتور نتاعي مسكر به. باش نجي لهنا باش نزيد لي كونجي نتاعي، باش نزيد كونجي لهنا، كونجي لهنا، والريون نتاع الكونجي هاذيكا. دونك دوني جوست نفيريفيو مع بعضنا الريون اللي هو 0.5. دونك الريون 0.5 نفس الشيء. دونك باش نجي لهنا اوكي. دونك الريون نتاعي 0.5 مريقلين به. نفس الشيء باش نعملو كونجي لهنا، كونجي لهنا، كونجي لهنا. دونك نعاود نرجع للكونجي متاعي. دونك باش تكون عندي لهنا هكا، لهنا هكا، ولهنا هكايا، ونقولو اوكي. باهي توا باش نمشي لي ديستونس، نحط لي ديستونس ما بيناتهم. دونك عندي دو ما بين البوان هذي والبوان بوان هذايا. دونك عندي ديستونس دو. نعاود نقولكم راني في اليونيتي هي الانش. دونك لهنا باش نبدلو اليونيتي متاعي دونك هاذيكا دو. ونفس الشيء في الجهة الأخرى. دونك عندي الديستونس ما بين هاذوما الزوز زادا دو. واضح؟ باهي. دونك لهنا شبيها ماهيش توتالمون كونترانت. هاي دونك نحاولو نحركو الليني متاعنا لهنا من السونتر، تشوف كيفاش تتحرك. واضح؟ دونك عندي مشكلة انهم ماهمش سيمتريك. يكفي اني نختار هذي وهذي والاكس هذايا ونقولو روندر سيمتريك، سي بون يولي البروفيل نتاعي توتالمون كونترانت. خاطر انا عملت سيمتريك بارتي هذي بارابور البارتي هذايا، وهذوما زوز بحكم انهم فما انترسيكسيون مع ليني، دونك ما نجمش يردهم سيمتريك. دونك اخترتهم وحطيتهم سيمتريك. دونك بالنسبة له توا توتالمون كونترانت. اوكي سي بون مليقل. دونك باش نعمل البوساج نتاعي. اما قبل ما نعمل البوساج دونك باش نرسم 4 سيركل اللي باش يكونوا قد لي سيركل هذوما. دونك السيركل هذايا والسيركل هذايا. دونك لهنا باش نجي نختار كنترول نقولو راهو 4 سيركل هذوما قد والديمونسيون متاع واحدة فيهم ايكال الديامتر متاعها 35. دونك 35 اوكي سي بون توتالمون كونترانت. البوساج نتاعي ب04 سي بون مريقل. نختار الفاس هذيا باش نرسم عليها سكيتش، نحط روحي نورمال. نجي نرسم السيركل متاعي. دونك السيركل متاعي الديامتر متاعها 0.75. اوكي ما تعدتش. نرسم السيركل الديامتر متاعها 0.75 0.75. اوكي دونك هذيك الدخلانية 0.75 والبرانية ان. دونك دو سيركل والسيركل البرانية دونك الديامتر متاعها 1.5. اوكي باش نعمل البوساج متاعي. دونك البوساج متاعي والبوساج متاعي باش يكون 2.6 نحي منها 0.4 نحي منها 0.5 ونعمل البوساج متاعي. دونك هذايا البوساج متاعي. دونك حضرت البارتي هذيا. واضح؟ باهي بعدين باش نجي نختار الفاس هذايا نرسم عليها سكيتش، نحط روحي نورمال عليها كالعادة. باش نجي لهنا نرسم ليني دو كونستركسيون. دونك ليني دو كونستركسيون تاعي سي بون مريقلين سافا. باهي دونك باش نجي نرسم سيركل الأولى لهنا. أما قبلها باش نجي كالعادة دايناميك ميرور باش نختار هذيكا وباش نجي نرسم السيركل متاعي الأولى. واضح؟ اوتوماتيك فهم انه دونك فهم انهم سيمتريك. باهي
من بعد باش نجي لهنا ونستعمل الميروار تاعي العادية ونقول له راهي هذي سيمتريك بارابور لهذي باهي. دونك لارك هذا وهذا راهم سيمتريك بارابور لهذا الليني هذايا. اوكي مريقلين باهي. توا من بعد باش نعمل ارك باسون بار لي بوان متاعنا. دونك باش نجي لهنا لارك هذاكا يتعدى بار 3 بوان، يتعدى من البوان الاولى هكايا البوان الثاني هكايا ويتعدى هكا. واضح باهي. نفس الشي باش نجي للارك هذي هكا البوان الثاني لهنا هكا ويتعدى هكا. اوكي باهي. دونك باش نجي نقولو باش نبدل البوزيسيون تاع الارك متاعي هكا ونجي نقول راو هذي باهي. لهنا طونجونت يكفيني نختار لو بوان كهو ونقولو باهي. لهنا نختار هذي وهذي ونقولو راهم طونجونت. اوكي هاكا ديجا باهي هاكا سيمتريك. دونك روندر طونجونت ممشيتش لهنا. اوكي تنعملو طونجونت تا سي بون. بعد نجي لهنا كيف روندر طونجونت. اوكي مريقلي واضح. اوكي مريقلين سافا بالنسبة للبارتي هذيا باهي. دونك ماذا هذوما مريقلين. دونك اجستي لونتيتي هذيا الزيت الكل باش نحيوه. باش نجي نرسم سيركل هونية في وسطها سافا باهي باش ما نقعوش في الاشكال متاع السيمتريك. دونك انا هاو شنو باش نجي نعمل باش نجي نفسخ هذوما باش نجي نفسخ هذوما الكل. دونك محشتيش بيهم نقولو سيبريمي نفسخ هذي. دونك فسخ هذيا زادا ما حشتيش بيه. دونك باش نخدم جوست على البارتي هذه الساعة الأولى من بعديكا تو نعملو السيمتريك متاع البارتي هذه. واضح باهي. ميم حتى لهنا نجي لاجوستي لي زونتيتي نفسخ هذوما. اوكي نجي لهنا باهي. دونك نحي الدايناميك ميرور باش ما تقعدش مقلقتني باهي. دونك باش نجي لهنا نحط لي ديمونسيون تاعي. دونك هذه الديامتر متاعها الديامتر متاع هذيك 35 0.35. اوكي الديامتر ولا الريون متاع الارك البرانية 0.5 ريون 0.5 باهي. الريون متاع هذيا 1.5 الريون متاع هذيا 1.5. اوكي ونجي لهنا الديستانس ما بين البوان هذايا والبوان هذايا. دونك الديستانس ما بين الدو بوان هذوكم لا بلوتو مش لو بوان. دونك الديستانس ما بين هذي والسنتر دونك دوني ديجا اللي هي 1. دونك الديستانس هذيك سي بون دوني مريقلين. اوكي باهي. لو بوان هذايا ابارتيان لهذي دونك كوانسيد سي بون مريقل باهي. دونك شنو يقعد المشكل نتاعنا تقعد المشكلة نتاعنا كيف الديستانس. دونك الديستانس ما بين لو بوان هذايا والاكس هذايا دونك كيف. دونك الديستانس نتاعي كيف باهي. واللارك هذايا دونك الساعة هذي ابارتيان لهذايا كوانسيد مع هذيكا والريون متاعها 1.5 كيما الاخرى. دونك هذه هي الريون متاعها. دونك توا باش نخدم السيمتريك. دونك السيمتريك متاع لي زونتيتي هذوكم السيمتريك متاع لي زونتيتي هذوما. دونك نسيليكسيوني هكايا لي زونتيتي هذوما بارابور للاكس هذايا. واضح نقولو اوكي. ومن بعد السيمتريك متاع هذوما الكل السيمتريك تاع هذوما الكل بارابور للاكس هذايا. اوبس دونك مختارناش. دونك نختارو السيمتريك متاع هذوما الكل. دونك بارابور ميروار نختارو هذوما الكل بارابور للاكس هذا بارابور للاكس هذا. اوكي دونك صار السيمتريك نتاع لي بوان تاعي الكل مريقلين ما فما حتى اشكال. هو فما اشكال صغير مي هاش نشوفو شنيا هو مبعتلي مع بعضنا باهي. توا هاو شنو باش نجي نعملو باش نجي لهذيا السيركل هذي ونقولو convertir les entités
اوكي، ومن بعديك باش نجي نعمل البوساج نتاعي، نتاع الكونتور هذايا. واضح. مانيش نمشي ب1.7، دونك باش نمشي جوست ب0.5. نعمل البوساج تاعي ب0.5 ونشوف لو بروفيل نتاعي. دونك هذا اللي حاجتي بيه، اي ولا لا؟ هذه البياس نتاعي. دونك هذه البياس نتاعي. جوست باش نكمل لي غيوم تاعنا. دونك عندي لي كونجي نتاعنا بلوتو. دونك عندي كونجي لهنا فلارات هذيكا، وعندي كونجي لهنا الكلهم ب0.1. دونك ب0.1، دونك مريقلين. اوكي، دونك لي كونجي نتاعي كلهم ب0.1 صافا. واضح. باهي. دونك جوست فيريفيكاسيون صغيرة، منسيتش حاجة. سينو كان مريقلين بالايزي 1020. نمشي لبروبريتي دو ماس، نلقى الماس نتاعي 2 باوندز. اذا كان لقيت 2 باوندز دونك مريقل وخدمتي صحيحة. سينو تعاود تفرج في الفيديو، وكان عندك ملاحظة دونك تنجم تكونتاكتيني سور فيسبوك، لينكدين، والا بار ميل. ان شاء الله نهاركم زين.